okay ماشي، مراحب حبيبي. ليك نسي على الموتوسيكل بقلب السلة بالموتوسيكل تليفون سامسونج A70، okay، بالمرعش برج حمود، محلات ابو نيان، okay، محلين بوج بعض كبير، ماشي. نسي التليفون، فات لجوا، رجع طلع راح تاني محل، okay، ما انتبه انه تليفون نسي بالموتوسيكل. قطعوا شابين. هاتو في شغلتين، او دق التليفون، هول الاثنين اللي قطعوا انتبهوا دغري برموا شافوا انه في شيء هونيك، او عم بدق تليفون، او لانه لونه ابيض هو كان، عرفت كيف؟ لون ابيض. okay، شابين رجع راحوا اجوا، وبعدين اجوا لحالهم، كل واحد لحال. قام دغري حضر الجاكيت، اول وحده حاطط برنيطه، okay، اخذ التليفون وضلوا ماشي. ماشي، هذا الفيديو عندك والصور قد ما في واضحين، يعني هول موجودين اللي عندي بعثت لك اياه. okay، والساعة مبين التاريخ، والساعة مبين فوق على الصورة. okay، يعني هول اللي كل تفاصيل عندي اياهم. okay، وتواصلوا على الرقم بعثت لك اياه كمان. ماشي، اسمه نزاريت ابو نيان، اذا صار شي او تواصلوا معي ما في مشكلة. okay، وشكرا، ميرسي، عم نعذبكم، يعطيك العافية، ميرسي.